طبعا تحياتنا للاستاذ نزار. ذهب. الاسئلة نار. الاسئلة نار، الاجوبة نار. باكر حلقة يعني راح تحبوها جدا جدا، وبيها اسرار لاول مرة قالها، وهو شخصية محترم حسام حيل حيل. ودانا الجمهور حيل بداية. يحبه وراح يروح بداية. لا، ان شاء الله الاسئلة حلوة. باكر حلقة اللقاء. بس حلقة قويه، يعني لحق قبل لا تخلص. باكر اللقاء. ان شاء الله. تحياتنا لك، تحياتنا لقناتكم. الحبيب. الله يحفظكم ان شاء الله. حبيبنا، على راسي. الله يسعدك عمي، ما شاء الله. بس شوف لي اربيل، شنو هذا المنظر؟ مارش النظافه، الله يحفظهم ان شاء الله. العب الثقيل، العب دحق السياره. ايه عمي، مطور. ها شنو، كوريلا لو شنو هي؟ اللون. ابو خليل، زين، شلونك؟ شو اخبارك؟ وغير انت منسق وياها؟ ايه؟ وقف بصف، اعطيني موبايلي. وقف وقف بصف، قدامك حجي. نفس اللون والله. حسام، انت شنو؟ والقران نفس اللون. منور حجي، شنو هالحلاوه، شنو هالكشف. شنو هالحي البليد. بدون قلبك حجي. حركات. الحركات شغله. شلون افرق؟ يفتر. اوقف. من هنا فره، اها. خوش شباب الاصبع. اللي هو لازم بالله. منور حبيبي حسوي. شو اخبارك؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك حبيبي، اخريدك. اقول نورت. بخريدك. اقعد.